مصارع وزنه اكثر من 600 كيلو يصارع واحد شخص وزنه 50 كيلو. شوف المصارعة، شوف هذا كأنه ذبانه ويم فيل. شوف عليك الله، لا خلوك انت وياه ايش راح تسوي؟ تنهزم لو ظل الصارع. بس عم يا صارع كنا ذبه ذولا جماعة المايطون، لايكات ومتابعة، العجوزيه، المزاجيين. يا يمه طحله طحله وربه طحله. شوف هسه كأنك انت ذبانه الصارع وياك كأنك بقايه، صدق كذب انت ايش طببك؟ يا يمه هذا لو تحمس هذا طبب له مدفع حمات ما يهمه. خطيه شرد شرد. يا يمه عرت بي، ولا ايش تضرب بي؟ ايش تضرب بي؟ يا يمه ده عطية حشق القتال، عطي لك بغل. يا يمه نام على رجله وعلي، يقول لك شو يهمه؟ شو يهمه هذا؟ شنو نقطة ضعف السمين؟ انزل بالتعليقات واعطينا رأيك. تروح على قناة البحث اليوتيوب تكتب الجبوري، من بعد تظهر.